يا شباب، راح اراويكم المعاناة من تطلع ويا هذا المخلوق. طبينا يعني واحد لازم ياكل الكرب ببكان وقاعد مرتاح، بس من ورا العينتين لازم نطبق بنص الشارع، ماكو راحت حتى ناكل. ختله ختله. ونطفي الضوء. والله العظيم ما ادري، يقول مطلع صاحبي. يلا اكل، يلا يلا دب الاكل، اكل بابا. يلا يا شباب، العدل شباب، راح اسوي سحر الريبر بما اني صار لي هواية ما مسوي. قابلني. وانت مسوي يوم مسوي لي السحر؟ كذب قدام التابع، اقول مسوي. مسوي لي سحر. اي شباب، راح اسوي سحر ريبر، اول مرة اسوي، فكرة حلوة جديدة وذكيه ايضا. هذا بطل مي، تاكد من يمه. هذا بطل مي ما بي شيء، فتحته على ايدك، مزروف؟ اقدر اغش بيه؟ اكو شيء بيدي؟ تقدر. اي هو شنو تسوي؟ حسرة تفتهم. هذا بطل المي، مي طبيعي، كل شيء ما بيه. والله قلت لك. انا مو رجال.